سلام كورات تخاتل تناجم مدب كمي تخونو نحجون كم توتر زقربو ناي علاد 10 ور 3 مدب يحيزلكم متي زلخو لايك متوا عين رسعينا سبسكرايب زي قبرنا سبسكرايب نقبر بمجمريا نريو زينا زي ناي تركيو تركي وورنس ايران افتر سكند ميسايل بريتشز اير سبيس كل اير ناي تركي بميسايلات ناي ايران يدفر كم زلو يزريكا ابز حلفه حنت ميسايل اب كل اير ناي تركي ممصا ايران تركن ام زراب اتين نيرن بخمي اتا ميسايل نا امصيا مصنعت نخغبر امونغ خلتين سممعات تغيرو نيرو حجي خالاي ميسايل اب كل اير ناي تركي برعينو خمزلو بناي تركي صره ميسايل يزربالو نزي خاني ايردوغان مرح ناي تركي مطنققتا هيبون كمزلو يزحبر زلو ايراناوان تركي ابز ساعات زي ابال حبرت نيتو كانت خونت بزحات هاجرات بفلاي بامريكا وغن تصابوتات يمصا خمزلو كلاتنا نريو لنا مالتي سلازي زيتي امونغو تركن ايران تفطيرو زلو يو قال دونالد ترامب لما انتي استزاربولو our terrorist regime to ازي هرمز بحال زلو مصاوبو بو ناي بيرشيا مالتي بزحات مراخب نداد صعينا زحالفاليو كاب زتفلاليا ناي هاجرات عرب اذا خاني بسنك زلو خنتات اشغارو خوينلو نزي ايران كات تقيما انت زبل اوصيا زبحال زلو زتفلاليا هاجرات اندحر انصار امريكا تصاووتات انصار اسرائيل وانت تصاووتات اندحرارين مراخبن خحالفا خطفكر مخانا قال زبل ورخ سمع قني حجي ترامب انتاي زبل زلو ايران نزي تبلو زلا نزي وشمط زي نزي مصاوبو زي تقوصات راسي اب لعل مراخب غدات كتورد اندحر فتينا ويلا اي زبل زلو. And I will not allow a terrorist regime to hold the world hostage and attempt to stop the globe's oil supply. And if Iran does anything to do that, they'll get hit at a much, much harder level. I will take out those targets that were easy and that I mentioned just before. We'll take them out so quickly. قللتي علامات كنهارمو من تارجيتات الله اندحر ايران ناي نداد قلولا عالم كتختل فتينا نعوم اب حصير غزي كنطقعم نخيلينا يزو زلو never be able to recover ever. So the Strait of Hormuz is going to remain safe. We have a lot of Navy ships there. We have the best equipment in the world inspecting for mines. Again, most of their ships are down at the bottom of the sea, but we will hit them so hard that it will not be possible for them or anybody else helping them to ever recover that section of the world. But when اندحر زخونه سقمتات وسيدهم كاني داغماي نخحاويو بزصقم منقدي نتوم نعوم زحجزهم زلو اكلاتون كعريو زيخولو منقدي عنوت كنوردلو مين عايز بزلو او ون ناي حيل بحر امريكا كم زلوا وحسنت نايتي هرمز بحال زلو مصاوبو خاني ارغاغيصنا لنا عايز بزلو سلازي مطنققتا نسرعتنا ايرانيو زبزلو قال كامنا ايران كيوصانا بتي نتحدش تمريص زلو موجطابا زبحال ودون خمناي ايات الله الخمناي اب تهران ناي مقبال وي كاني ناي انتاي نحن بلو ناي مغاس نسرعت تخايدلو نيرو. Tens of thousands took to the streets of war-torn Tehran, a rally planned by the regime for the regime to celebrate its new supreme leader. I am happy, says this woman. This will make them fear the name of Khamenei once again. Mujtaba Khamenei, the second son of the former Ayatollah. ስለዚህ ሕጂ ቲ خامناي ዝብል ስም ከም በሐድሽ ቦወዱ ممصو نتوم صلااتنا نتوم صلااتهم مليسو زرعديات بزلا زنገር እዚ ትስም خامناي ዝብል ስም ካኒ እንዘል ዓለም ክነብር እዩ ያት በዘላ በዚህ ሕጉስቱ ምዃና ትገልጻላ ንዕዘብ ኣለና is now in control of the Islamic Republic after his father as well as his mother, wife and child were all killed in a US-Israeli airstrike. Well, I suspect he's incredibly furious and that will probably push him even in a more obstinate and reactionary direction. In a country حجي مجتابا حدش مصي زلو مراحي ابو اديو قالو سبيتو بحسابيم تقتيلهم مس ايات الله اذا خاني وشتو حرقان كم زلو زوستو سغمتاتكا ግብረ መልሳዊ ኢዳ ኾውን እምበር
كمزي حاسبو ناي مخاد نجارات حرقان سلزلوه كشجرو يخبز صنيحو زي كريت صنحنا بروفيسور were criticizing the regime. كال كاو خيوت انا خاب زخونتات ناي امريكا ابز حلفه نذكر تقوينا ان فنزويلا ترامب اتقعوا طرح زيكونه مرحنا فنزويلاون تسكيمو وسيدو إنا امريكا كاو حليفون ناب ايران مصي حجون مرحتنا ايران مرحت راح زيكونس مرحتنا ايران بمولوم يعنيوم ملو بمولون قتيلوم مالو نريم علنا كاو حليفو ناب كيبا قصو يخطمت قال زبل زرواتات كسمع صنيحو سلازي كيبا بساعات زي مس امريكا سممعات مغبار صاوعي تقريبا 5 لا يزحبر زلو دونالد ترامب ابزهابو بريس كونفرنس بزعبا زي انا كيبا غداي تحاتيت نير Cuba, you said that Cuba wants to make a deal. Yes. What would the United States get in return for that? And why should Americans trust Marco Rubio to negotiate? ابزي كيواسي سممع ختقبر تدللا مس امريكا نحنا خاب كيوا امريكا خاب كيواس انت يا تربح ماركو روبيو خ كم سبسي نزي سممعات زي كمرح عقم اللو ديو Well, Marco Rubio is doing a great job. I think he's going to go down as the greatest Secretary of State in history. Look at what we've done as a presidency. Look at what we've done as an administration. بزناتنا محدرة تقوانات إفو زلو عواتاسي كم ستيت سيكريتاري بقى اب تاريخ تزبلت اتواهيلو خذكري زبلو زلو ماركو روبيو. They trust Marco, and so do the American people trust. He's been successful no matter where he's been. He also speaks the language, which is always nice and always helpful. But he's dealing, and it may be a friendly takeover. It may not be a friendly takeover. It wouldn't matter because they're down to, as they say, fumes. ابزي يامنو يميزبل زلو ቋንቋ ስፓኒሽ ዝበሃል ቋንቋውን ይዛረብዩ ካል ካብዝስ እንታይ እዮም ዝደልዩ ዘሎ ካብ ኩባ ተስምማዕ እንታይ ዝብል ዘሎ ፍሬንድሊ ቴክ ኦቨር ብላሎ ንሱ ከዓ አሜሪካሲ ነቲ ዘሎ ኩነታት ናይ ኩባ ተቀቢላ ናብ ዝሓሸ ንኽትወስቶ ማለት እዩ ኣብ ሰዓት እዙን ኩባ ብዙሕ ፀገማት አጋጢሞም ከም ዘሎ ይዛረብ They have no energy, they have no money. They're in deep trouble on a humanitarian basis. بسبعة حاجز بساعات ندحرينايو بباطيرة بجنزب ندحرينايهم بإيكونومي بتعمي مويتهم زلوا هاجر يوم يزولا. And we don't want to see that. نحنا خانا زي كم زيلو خنريوسي دسايو لناني يبلالومو كيوا حنت خابتن عبيت تسألاتنا أمريكا نزخا الله تاريخاوي أمتصاص الله جن أبز ساعات زي نازن مفتاح ترامب يفتن كم زلوا يو زريء نازلوا. قال ناوي قصنا هنا جيتايو ناب عدنا زيوم ابز تريوم زلوهم عوتن فورتونان حدا يوتيوب شانل اللوهم زي يوتيوب شانل زي برودكاست حبري برودكاست يزبحال حبري برودكاست زتريو زلوهم قدمي كلتا معالتي بيلوخون قدمت مالي حدا زغبرو مدب الله زي مدب زي حمقت ناي منسيات يو تبل ملكت حتو غيرهم ملك سمعت غيرهم لالو ابزي مدب زي تزاربو نيرو زخا ايرتراوسي ابي يزخبر زبلي كل سب زي قدس سامع مساحي جيتايو موداتا كل سب زي قدس ايرتراو دي غلدي سب اب عديو كبرتو سب اب عديو خلوت دخل سب اب عديو معر عدلات كركب دخل سب اب عديو اتي ناي حق هيوت منبار تبحال كنبرو زخل تردهني سلازونه ايرترا ابي يطعمو نزبل حطو اب عدو شوف افريقيا يطعمو ولا قلا يطعمو عدو خيطمك تردهني برغص ازي حيزو له من سيت املاخختا بت زلو اب تعدي زلو خونتات تسرحي خا سلازونه اتي ناي بحق لو تخمص انت خوينو بسيستم نديز سرعه هذا سيستم كنقلنا بزحات نغرات ناس شجر زفتروا مودلو تردهني كنتلو غللو حجي إذا غير كخلالو تمنسينا بحق غير تخين إذا زلوا نزمن سيز السرح زلوا السرارعة كغير كخلالو شو تغيريو تحبرت سب بحفاش كغير زخل بعدي زبعبي إذا كن قبرنا تدخل زاد اللي يدلنا تلنا كن قبرنا خلينا وهنا إذا هزبي تحبرت سب حيلي بنكم نخلوه تحجي تمنسي أنا حجي حيلي بنكم نقبر
كم نتلقوا الحبرات السبب ترجعني معناته عدلات يتوهبكم عدل كتوهب كتقلالك هم تكيرتهم عدل كتوهب عليك كم تكير نحركون كايلو نايو حق عباي زربا أبي ترى عقم زلوا سبا يكون أنت ساينو عدل راحيو زي وهاب زلوا أبي ترى بزع من سيات راح زي كونه كلمة يسعنا حدن أب استفلا لعدتات هجرات ولا وش إيرتراون أبي يونيفرسيتي أسمرات ماهيروم عقمي هاليوم ني إيرترا زم حدروا أكلات نيروم ولاون كم حدروا زخولون فريم زوم أكلات زيوم جن أبسحل سلا زي توكسو عدلات كرخبو أي كأل ويكا ولا أبسحل توكسون مستزلو سرعتنا هيكدف حبيركا ويكا نزبلك كان داغور كاخد كيد تزيكي إلكا أبسيك سرعة قدف كتساتف انت زيكي إلكا عدل أي توهبنها سلازي نحادا من إسي أب عدو ناي منبار دليتو كملس قبو حادا من إسي أب عدو ناي مسرح دليت كم زلو وخقبر زقبو تسرعتي تحانت سرعات زي أب كله أب رئيس كله إرتراو من إسي يأتي وازلو إرتراويان توكسنا سبات عم مقتال نفعاتنا تبل زي أب رئيس كله نفسه وكف إرتراوي يأتي واي أتي بدرجات مرتن قطبان إرترا مولو بمولو سلا زردخما أبتا حنقول ناي من إسيون توقسم السمعت راح يجيقننات زرائي وسلامن داي إسات راح كم حانتي إرتراوز قبرا نقر جيرو سرعات قدف سلا زأمننا نخلو ساب يعلمو أب ززمت أقوينات يساتفو جاقانونا إرتراون بمولو أب قوينات تساتفهم جنرال زخونو كونريل زخونو قلا سبات راحم زيوم يما بإرترا خم جاقانو زرائي جيقنا ناي قطبا جيقنا صحافي قلا الزبل أب سرعات قدف يلن اندحر تفتيرو خاني كم زقهم يزقورو جيقنا سبورتنيا نشعي زاربو لنا حانت عمت بدحريا جن كم زتقفي يزقورو سرعات قدف مخنياتو توم جاقانو ناي كوينات زبهالو سموم أب لعلي دوك بالسلازولو سلازي سرعات قدف زكايرو أب إرتراوي كبيد نجاري إرتراو جن أب عدو تراحيو كخبر زخل إرتراو تراح زي كون خمزي كبروز أنحة كله زيجا أب زخونه هاجر هالو لعلي أب عدها خبرات كلوكا أي كلني جن عدها خبرات كتبه كان دحر كوينها كبرت زوهب كونتات أب عدها خفت أرك خلالو زي حماقاتنا قال زي كونه عدلنا تخلينا زلنا إرتراوين عدلا جبرنان إذا كله خمزي لخلو مالت نابنت إذا فيديو زي عند حراريكم سي بتعمي زجرم نجري زادسي نتزول هلو كونتاتنا إرتراوين تنصبارق مالتي تجلس ونزلا بزح سبون دنجيسو أبت كومنت زرعخو يجر مكاي دك إجمع سلام تخيل أبي جرمن زلا بلال ودي أبي السعودية زلا مريم قالي أبي الدسابة زلو ورخوة نجات بلال أفرنسا زلا نصر الدين ودي سعيدي ورلكم نعمتها السلام بحد موعد إن شاء الله نعمتها همس دقيقة كبير كتوع لك وراكي إذي أبزاد راح يكون زر أب نفس وقف إيرتراو السدرابيت تفتيرو زلوي حلوف حليفهم حجي كاب من إسيات إيرتراويان كاب ني إيرتراو خودو سدروهم كم تصوم يقلل سلمن داي زوج حلو أولات نايت سدرا أبدق سلزلو انتم أبو ويادقله ندقم تخا بحبيرك أنت رأخا يوم يزحش ولاتي توم سدراون بقبلهم يزاوروا حكمنا وقلقلوتي قبرو نعلمون يريوا متي إيرتراو ناب إيرترا ناي مخادقن بزح ترجم ألبو يخوين زلو حنسا مسكرون كملس هيدلني تي إيرتراوي أما ناوجيهس لازم لس سلازي إذا دزيا مسكرنا كلاتنا يا سلام داي تعدلاتني إيرتراو من إسي بزي موهابو كم زنر إذا لنا أديتات أبوتات تروحهم تريفهم الله أما أخل إيرترا إذا سرح زخاء ناي سرعة تقدف سرح يبها إذا غمزي الخول لقن ساعة زي منهم الله كومشتاتو بلا الله تري والله أب كومشتاتو زنبر من إسيابي الله يلقنا حتتني طفات من إسيات نزوم سوات زيهم صوتها سلازخونه كرار دالي 5 ساعات راح كاو حليفهم ولا حنتي أي قورني أديتات عدلا أديتات زللا خايولو أديتات رخيبون أزلوا شجرجن كزارولو أيدولين
انتي رغيبه اخ عوت زاد زي اخ انت جيجنا ايرتراوي تادغله تبلا زلخا اب عد هاجر سفيراسي انتي اخ جبرلا تاناي بحق ادوكو زاخن سمع صنحنا دقا اددا سدتن اددا اثيوبيا اددا اوغندا عد عرب انجلن تو فحفح له ما زلو ادن سياتا ايرتراوي تاد اربعه دقا زسوت اد ثلاثه دقا اب وصاي هاجر يسفرن حرالوس بيناي ملكي خانه ذا سبيت زي اتحبني كورعي زلل قال ملت بلا زلخا انت خوين انت لاتكاس انت اخاخ تبلا خابتا متقواس حليفك توكيسوم كم زيرون قال اخاخ تبلا اوكي بدحريو انت خوين اخ حبن حجب ساعه زي تاي سلا زخونكي نزخ كيملسكا اب ساعه سعيدنا حدا حبره سبتمبر ازي قاتي كقير الله ابنا ايرتراوي اتحساسبا زبهازول اب حبره سبناسي قدمت يسعن حدن بزتجبرن دحرت يسعن حدن بزتجبرن اب دفعاتن اب توقسن اب قلم بزتجبره طرح نذكرك مقزام هوم بال مسعسع اذا نجر زند حر كقير زي كيلو ولا حنت اتحاسبانا اب كينات راح يزور زلو كاب كينات وصاي ايرتراوس ولا حنتي كنبر كم زي كل غير والله سرعه تقدف كاب تخينات كحدم كاتي ززبل حقان ريق لنا مالتي اددا سغرو دبن اددا سمسرتن يخون قال سي ترفسي اب تግራይ كمان لومس 6,700 كخفل جميرو دولار ازي نتقارون مصيوم الله اب ساعه نريو لنا بسنك تزغاطم خوينات مصيوم الله ساعه زي بزعبا زغن مني تحتاتي نزبل ازارب خوينلو زحاوناوم زعوي يزارب خوينم حدا غزي بتغرينيا حدا غزي بحانيا تاخنا غورنا يمكر مسلكم ناي تግራይ صقمات بملؤم فلفلم منقليوم حوحاتي زخون عينت صقمل زخون يبلكم الله مريتنا يتملس يتفنعلتنا يتملس يقلقالت إنا ندادي يلن مدحانيت يلن دموز يلن بجت يتلا أخنيكم تحت خلهم يهو حوحاتكو إلى عنك فل يهو بسنك حوحاتكو أخم الخون لبل ملسي أخم تاقني زي بقلت تقريني أنا من نقار لأكل شفتي إن حاشتي ناي تقرأي تقامات بملؤم فلفلم حوحاتن وشتاونيو لبل دمدامة جيقاي بمسرت ناي تقرأي تقامات توم عبت صقمات موزحتيو منقليوم اديس ابا مقل يخون تم مقلني اسرعات سنفيو لغزايو صقمنا باغواو خردا يخلي كفتحونا يخلي كحسبي يخلي مستومنا يدق حيلتات مسبل صقنا حويسو مستومنا يتقراي فتو تستقلاتس باغواو بسرعات تدراديرونا يتقراي ربح خرغاقص لخيل يخون عاقم يولي دخوميو قلوت ودي نحن اصلا خلينا كلير كل شيء انا قول اوكي نساو انت حكي حجي ابا احمد اللي حتى زاريبو نسو بنات وغن كل غيزه نتصقمات كابنو سخر كفتن تفوتراوي كمتي ناي بوليتيكا كايدا سلازخونه اب ايرترا مصي زول صقم اندحرينا يو من يمصيو نزبل حتو لكع كمتي كالوت ونزبلو يخات زوم ناي هغدف ناي سرعه هغدف دغفتس اذا ززاربا زول يوم ززارو نو سكو يفتنا له خمزي صقمات كله كمزي صقمو خنبل نخلينا ግን منچنا يتصقم ኢትዮጵያ ክትወረና ስለዚ ደለየት ያዶ ገለመለ ናብዚ ዝኸይዳ መውዳታ እቲ ሓቀ ግን ናብነት ናይ ሕወሓት እንድሕር ተዛሪብናሲ እዚ መዋእሎም ንኢትዮጵያ እንዳመሓደሩዋ ከለዉ ሽዕዩ ትፅልኢ ናይ ኢትዮጵያውያን ኣብ ልዕሊ ተጋሩ ብሰንኪ ናይ ሕወሓት ኣብ ኢትዮጵያ ክኸድዎ ዝፀንሑ ይሰርቁ ነይሮም ከምዚ ይገብሩ ነይሮም ዝብል ኣጠማምታ እዚ ቅርሕንቲ ፀኒሕዎም ኣብ መወዳእታ ከዓ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ከም ዝወርድ ገይሮም ስለዚ ናይዚ ጉዳይ እዚ መን ተሓታቲ ከምዚ ዓይነት ሕርቃን ቅርሕንትን ኣብ ልዕሊ ተጋሩ ክፀንሕ ወይ ከኣኒ ክሰፍር ዝገበረሲ መን እዩ ብድሕሪውን ሽግር መፅኡ ርኢና ኢና እቲ ኣብ ትግራይ ዘጋጠመ ድሕሪ 2020 ኣብ መወዳእታ ዝሕወሓት ዝብል ውድብ ወላ ሓንቲ ፍታሕ ሒዙ ንትግራይ ኣይመፀን ከምታ ልክዕ ናይ ኤርትራ ልክዕ ስርዓተ ግደፍ ኣብ ኩናት ይትኩስ እሞ ስዒረ በዚ ኣፍሪሰዮም ንኽስቶ የህዲመዮ ገለመለ ብለካ ብድሕሪኡ ግን ስኻ ወላ ሓንቲ ወላ ተኩስካ መፂኻ ናብ ምህዳም ፋሕ ናብ ምባል ኢኻ ትኸይድ ስለዚ ጽቡቅ ኣለኻ እቲ ናይ ሕወሓት ፀገማት ብዙሕ ኣሎ ብትግራይ ግን ሕወሓት ከም ሓደ ስርዓት ንትግራይ ሒዝዋ ዘሎ ነዚ ሽግራት ንኽፈትሕ ምስ ህዝቢ ትግራይ ተሓቢሩ ክኸይድ እንድሕር ዘይክኢሉ ኣነ ጥራሐ ምባል እንድሕር ዘይቋሪፁ ልክዕ ናብቲ ናይ ስርዓት ግደፍ ኣተሓሳስባን ኣካይዳን ከምኡ ዝኸይድ ዘሎ ማለት እዩ እዚ ከዓ ንህዝቢ ትግራይ ኣብ መወዳእታ ፋሕብትን እዩ ዘእትወሉ ስለዚ ምናልባት ኣብ ኣሕመድ ዝተዛረቦ ጌጋ ኢልካ ክትከውን ትኽእል ኢኻ ግን ሕወሓት ቀንዲ ተሓታቲ ህግደፉን ቀንዲ ተሓታቲ ናይዚ ኣብ ኤርትራ ይኹን ኣብ ትግራይ ዘጋጥም ዘሎ ኩነታት እዮም ሕጂ እውን እዚ መፅኡ ዘሎ
ውዕል ፕሪቶሪያ ከምዝዶ ተፈናቀልቲ ኣይተመለሱን ገለ እዚ ጥራሕ ኣይኮነን ዝፀገም ነዚ ዝመፅእ ዘሎ ነገራት ሕጂ ሕወሓት ብምንታይ ክፈትሑ እዩ ዝሓስብ ዘሎ ዝብል ሕቶ ኣይተመለሰን እዚ ሕቶ እዚ ንክምለስ ዝሓተቱ ሰባት ከዓ ብምሉኦም ከም ፀላእቲ ከም ባንዳታት ይረኣዩ ስለ ዘለዉ ናብቲ ዝጥዕሞም ቦታ ይሃድሙ ኣለዉ ምክንያቱ ኣማራፂ የብሎም ሕጂ ኩናት ኳሕ ኢላሲ ተጋሩ ናብ ኩናት ይእተው እሞ ዋጋ ከፊሎም ከዓ በቃ ነቲ ኩናት ስዒርና ኢና ይበሉ ልክዕ ከምቲ ውዕል ፕሪቶሪያ ተፈሪሙ ዝተባሃለ ኦኬ ብድሕሪኡ ከናበዮም ዝብል ሕቶ መልሲ ዝበሃል ይብሉ ስለዚ ንድሕነት ሃገር ንድሕነት ትግራይ ንድሕነት መንነት እናበልካ ልክዕ ከም ስርዓት ግደፍ ዝፃወቶ ንስለ ኤርትራ እናበለ ማእልያ ዘይብሉ መንእስያ ዘጥፍእ ኣብ ትግራይ ከተማሳለ ኩነታት ክፍጠር ዝድሎ ዘሎ ቅድም እንታይ ኢና ደሊና ዝብል ሕቶ መልሲ ክረክብ ክኽእል ኣሎ ስርዓት ግደፍ ክሳብ ዘሎ ከዓ ተጋሩ ክደም እዩ ምዃኖም ልክዕ ከምዚ ኤርትራ ንደም እዩ ዘለና ኣብ ስርዓት ግደፍ ዘጠራጥር ነገር ኣይኮነን ብግብሪ ገይርዎ እንዲ ስለዚ ሽግርኩም ፍትሑ ሕዚ ትግራይ ኣትያቶኒ ኣደልሃመት ሕዚ ትግራይ ኣትያቶኒ ቀርቃር ሕዚ ትግራይ ኣትያቶኒ ፀገም ኩሉ 100% መልዕሊኡ ሕወሓት እዩ ኢሉ ኣብይ ኣሕመድ ኣዲስ ኣበባ ኮይኑ ኣነ ካብ ደሙ ንጹህ እየ እንድሕር ካብ ፀገም ክትወፁ ደሊኹም ንሕወሓት እለዩ እንድሕር ካብ ፀገም ክትወፁ ደሊኹም ንሕወሓት መጀመርያ ሓደ ነገር ግበሩ ልብል ጥርዓን ግን በለፅ እዩ ወለ ተፈናቀልቲ ተመለሱ ምዕራብ ትግራይ ተመለሰ ግዛት ትግራይ ብናይ ፌደሬሽን ምክር ቤት ውሳነ ብናይ መረፃ ቦርድ ደብዳቤ ፍርቁ ዳርጋ 40% ቆሪስካ ናብ ካሊእ ትወስዶ ኣለኻ እዚ ሕገወጥ እዩ ዝኾነ ዓይነት ሕጋዊ ይኹን ሞራላዊ መሰረት የውሊ ክትከራከር ከለኻስ ምሑን ሕወሓት ኳ ትዕንክፈንላ ታይ ገይራት ሕወሓት ድያ ነገኘ ተሻገር ኢዶ ሒዛ ደብዳቤ ፅሒፋቶ ሕወሓት ድያ ካብ ምዕራብ ትግራይ ካብቲ ወሪርካ ሒዝካ ዘለኻ መሬት ትግራይ ከይትወፅእ ከልኪላትካ ሕወሓት ድያ እንተከዘዘብ ንፋኖዶ ኖ ናይ ሕወሓት ሕመቕ እዩ ንህዝቢ ትግራይ ኣብዚ ደረጃ እዚ ኣውዲቕዎ ዘሎ ከማና ከዓ ከም ኤርትራውያን ህዝቢ ትግራይ ሕጂ ፋሕ ኣብ ዓለም ሙሉእ ይዝረአ ንሪኦ ኣለና ማለት እዩ ስለዚ እዚ ሽግር እዚ ክፍታሕ እንድሕር ኮይኑ እውን ነቲ ሓድሽ ዘሎ ወለዶ ዕድላት ክወሃብ ክኽእል ኣሎ ዕድላት ተዋሂቡ ብዛዕባ መፃኢ ናይ ትግራይ እንታይ ንግበር ትግራይ ከንታይ እያ ትደሊ ዘላ መንእሰይ ትግራይ እንታይ እዩ ዝደሊ ዘሎ ንዝብል ሕቶ ክምለስ ክኽእል ኣሎ ጅግና ውድብና ህላዊ ውድብና ንክህሉ ክሰርር ገለመለ እንዳበልካ ከምዚ ልክዕ ናይ ስርዓት ግደፍ ኣካይዳ እንድሕር ተኸይዱ ግን ኣብ መወዳእታ ምናልባት ሰብ ዘረባ ክብዝሕ ክኽእል እዩ ንሕና ግን ርኢናዮ ስለ ዝኾንና ኣብ ኤርትራ ዕጫ ናይ ኤርትራ ኣብ ትግራይ ክድገም እዩ ካብኡ ዝኸፍአ ኸማን ከይመፅእ የፍርሒ ማለት እዩ ምክንያቱ ስርዓት ግደፍ ኣብ ናይ ደቃይቕ ተለዊጡ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ እንታይ ዓይነት ዕንወት ከውርድ ይኽእል ሕጂ ከዓ ኩላትና ስለ ንግንዘብ ማለት እዩ ምክትታልኩም እንዳመስገንኩ ኣብ ቀፃሊ ብካልእ ትሕሶ ይረኸበና